والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اما بعد۔ آج ہم الحمدللہ حلقۃ الامام المسند الحافظ ثناء اللہ المدنی رحمہ اللہ کے تحت مسند امام احمد تیسری ہماری مجلس ہے۔ جن شیوخ سے میں بڑا متاثر ہوں ان میں ایک حافظ ثناء اللہ مدنی صاحب بھی ہیں۔ یہ ہمارے وہ استاد ہیں جنہوں نے کویت میں حلقات قائم کیے، عرب میں حلقات قائم کیے، بڑی بڑے دنیا کے کونوں میں جا کے سماع حدیث کی مجالس قائم کی۔ جب شیخ محترم جس سال فوت ہوئے اس سال شیخ صاحب سنن کبریٰ بہ کی حلقہ لگا ہوا تھا آن لائن، ساری زندگی ہمارے استاد نے گزار دی۔ یہ شیخ ثناء اللہ مدنی صاحب شیخ البانی صاحب کے شاگردوں میں سے تھے، بڑے لائق فائق انسان تھے، مفتی تھے پاکستان کے، بڑے کام کیے۔ اللہ استاد جی کو جنت الفردوس عطا فرمائے۔ سنن کبریٰ بہ کی کلاس میں چونکہ میرا 2-4 دفعہ ادھر ضروری میٹنگ تھی تو استاد جی کی کلاس پڑھا رہے تھے، پھر میں بھی شریک ہوا۔ وہ فوت ہو گیا تو میں نے اپنی مجالس سماع حدیث کا جو نام رکھا تھا وہ ہے حلقۃ الامام المسند الحافظ ثناء اللہ المدنی رحمہ اللہ۔ یہ سوچ کر کہ استاد جی نے یہ بڑے حلقات قائم کیے، استاد جی کے عمل کو برصغیر میں عام کریں گے۔ اللہ تعالی ہمارے عمل کو قبول فرمائے۔ آج ہمارے محترم فضیلت مآب حبیب اللہ صاحب مسند امام احمد کو پڑھنے کا شرف ان کو مل رہا ہے۔ اللہ ہمارے بھائی کے دل میں سنت کا احیاء پیدا فرما دے، حدیث سے محبت پیدا فرما دے، اور پوری زندگی قرآن و سنت کو جو اصل دین ہے، اتبعوا ما اوحی الیکم من ربکم، وہ قرآن و سنت ہے، وہی دین ہے، بس باقی کیلو کال ہے۔ اللہ ہمارے بھائی کے دل میں قرآن و سنت کو پختہ فرما دے، کہو آمین۔ جی شیخ۔ بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا أبو سعيد حدثنا ابن لهيعة حدثنا بكير عن سعيد بن المسيب عن عمر قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان والفتح في رمضان فامطرنا فيهما. حديث قيل عبد الله بن لهيعة سيء الحفظ. حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم حدثنا المثنى بن عوف عزي بصري قال أنبأني الغزبان بن حنظلة أن أباه حنظلة بن نعيم وفد إلى عمر، فكان عمر إذا مر به إنسان من الوفد فسأله ممن هو حتى مر به أبي فسأله ممن أنت فقال من عزنة، فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حي منها هنا مبغين عليهم منصور لجهات الغزبان بن حنظلة وأبيه. حدثنا حسن بن موسى حدثنا ابن لهيعة قال حدثنا يزيد بن أبي حبيب عن معمر أنه سأل سعيد بن المسيب عن الصيام في السفر، فحدث عن عمر بن الخطاب أنه قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوتين في شهر رمضان يوم بدر ويوم الفتح فامطرنا فيهما. سمعت عمر بن الخطاب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الشهداء أربعة رجل مؤمن جيد الإيمان لقي العدو فصدق الله فقتل، فذلك الذي ينظر الناس إليه هكذا ورفع رأسه حتى سقطت قلنسوته رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قلنسوة عمر. وثاني رجل مؤمن لقي العدو فكأنما حديث. حدثنا أبو سعيد حدثنا ديلم بن غزوان عبدي حدثنا ميمون الكردي حدثني أبو عثمان النهدي عن عمر بن الخطاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أخوف ما أخاف على أمتي كل منافق عليم اللسان. حدثنا أبو سعيد حدثنا عبد العزيز بن محمد حدثنا صالح بن محمد زائدة عن سالم بن عبد الله أنه كان مع مسلمة بن عبد الملك في أرض الروم، فوجد في متاع رجل غلول، فسأل سالم بن عبد الله فقال حدثني عبد الله عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من وجدتم في متاعه غلولا فاحرقوه، قال واحسبوه، قال واضربوه، قال فاخرجوا متاعه في السوق، قال فوجد فيه مصحفا فسأله سالم فقال بيعه
فتصدق بثمنه. حدثنا أبو سعيد وحسين بن محمد قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من 5: من البخل والجبن وفتنة الصدر وعذاب القبر وسوء العمر. حدثنا أبو سعيد حدثنا ابن لهيعة قال سمعت عطاء بن دينار عن أبي يزيد الخولاني أنه سمع فضالة بن عبيد يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الشهداء 3: رجل مؤمن جيد الإيمان لقي العدو فصدق الله حتى قتل فذلك الذي يرفع إليه الناس أعناقهم يوم القيامة. ورفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه حتى وقعت قلنسوته أو قلنسوة عمر ورجل مؤمن جيد الإيمان لقي العدو فكأنما يزرب جلده بشوك الطلح أتاه سهم غرب فقتله وهو في الدرجة الثانية. ورجل مؤمن جيد الإيمان خلط عملا صالحا وآخر سيئا لقي العدو فصدق الله حتى قتل فذلك في الدرجة الثالثة. حدثنا أبو سعيد حدثنا عبد الله بن لهيعة حدثنا عمر بن شعيب عن أبيه عن جده عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقاد والد من ولد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرث المال مما يرث ولا. حدثنا حسن حدثنا ابن لهيعة حدثنا عمر بن شعيب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال عمر بن الخطاب سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يقاد لولد. حدثنا حسن حدثنا لولد من والده لا يقاد لولد من والده. حدثنا حسن حدثنا ابن لهيعة حدثنا ضحاك بن شرحبيل عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متوضئا مرة. حدثنا يحيى بن إسحاق حدثنا ابن لهيعة عن طاب بن دينار عن أبي يزيد الخولاني قال سمعت فضالة بن عبيد يقول سمعت عمر بن الخطاب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الشهداء 4: رجل مؤمن جيد الإيمان لقي العدو فصدق الله فقتل فذلك الذي ينظر الناس إليه هكذا ورفع رأسه حتى سقطت قلنسوة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قلنسوة عمر. والثاني رجل مؤمن لقي العدو فكأنما يزرب ظهره بشوك الطلح جاء سهم غرب فقتله فذلك في درجة الثانية. والثالثة رجل مؤمن خلط عملا صالحا وآخر سيئا لقي العدو فصدق الله عز وجل حتى قتل فذلك في الدرجة الثالثة. والرابع رجل مؤمن أسرف على نفسه إسرافا كثيرا لقي العدو فصدق الله حتى قتل فذلك في درجة الرابع. حدثنا يحيى بن غيلان حدثنا رشيد بن سعد حدثني أبو عبد الله الغافقي عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه توزع عام تبوك واحدة. وبه قال حدثنا حسن حدثنا ابن لهيعة حدثنا أبو زبير عن جابر أن عمر بن الخطاب أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سيخرج أهل مكة ثم لا يعبر بها إلا قليل ثم تمتلئ وتبنى ثم يخرجون منها فلا يعودون فيها أبدا. وبه قال حدثنا الحسن حدثنا ابن لهيعة حدثنا أبو زبير عن جابر أن عمر بن الخطاب أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا توضأ لصلاة الظهر فترك موضع ظفر وقال على ظهر قدمه فأبصره رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فاحسن وضوءك فرجع فتوضأ ثم صلى. وبه قال حدثنا هشيم قال زعم الزهري عن عبيد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تتروني كما أترت النصارى عيسى بن مريم فإنما أنا عبد الله ورسوله. وبه قال حدثنا هشيم أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال نزلت هذه الآية ورسول الله متوار بمكة ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها. وقال كان إذا صلى بأصحابه رفع صوته بالقرآن. قال فلما سمع ذلك المشركون سبوا القرآن ومن أنزله ومن جاء به فقال الله عز وجل لنبيه ولا تجهر بصلاتك أي بقراءتك فيسمع المشركون فيسبون القرآن ولا تخافت بها عن أصحابك فلا تسمعهم القرآن حتى يأخذوا عنك وابتغ بين ذلك السبيل. وبه قال حدثنا هشيم أخبرنا علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس عن قال خطب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. وقال هشيم مرة خطبنا وحمد الله تعالى وأثنى عليه فذكر الرجم فقال لا تخدعن عنه فإنه حد من حدود الله ألا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد رجم ورجمنا بعده ولولا أن يقول قائلون زاد عمر في كتاب الله عز وجل ما ليس منه لكتبته في ناحية من المصحف. شهد عمر بن الخطاب. وقال هشيم مرة وعبد الرحمن بن عوف وفلان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد رجم ورجمنا من بعده ألا إن وإنه سيكون من بعدكم قوم يكذبون بالرجم وبالدجال وبالشفاعة وبعذاب القبر وبقوم يخرجون من النار بعدما امتحشوا
وبه قال حدثنا هشام أخبرنا حميد عن أنس قال قال عمر وافقت ربي في ثلاث قلت يا رسول الله لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى فنزلت واتخذ من مقام إبراهيم مصلى وقلت يا رسول الله إن نساءك يدخل عليهن البر والفاجر فلو أمرتهن أن يحتجبن فنزلت آية الحجاب واجتمع على رسول الله صلى الله عليه وسلم نساءه في الغيرة فقلت لهن عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن. وبه قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن المسور بن مخرمة أن عمر بن الخطاب قال رضي الله عنه قال سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة القرآن سورة الفرقان فقرأ فيها حروفا لم يكن نبي الله أقرأنيها قال فأردت أن أساوره وأنا في الصلاة فلما فرغ فقلت من أقرأك هذه القراءة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت كذبت والله ما هكذا أقرأك رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذت بيده أقوده فانطلقت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إنك أقرأتني سورة الفرقان وإني سمعت هذا يقرأ فيها حروفا لم تكن أقرأتنيها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ يا هشام فقرأ كما كان قرأ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت ثم قال اقرأ يا عمر فقرأت فقال هكذا أنزلت ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن القرآن أنزل على 7 أحرف. وبه قال حدثنا عمرو بن هيثم حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن النعمان بن بشير عن عمر قال لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلتوي ما يجد ما يملأ به بطنه من الدقل. حدثنا ابن أبي عدي عن حميد عن أنس قال عمر رضي الله عنه وافقت ربي عز وجل في 3 أو وافقني ربي في 3 قال قلت يا رسول الله لو اتخذت من مقام مصلى قال فانزل الله عز وجل واتخذ من مقام إبراهيم مصلى وقلت لو حجبت عن أمهات المؤمنين فإنه يدخل عليك البر فالفاجر فأنزلت آية الحجاب قال وبلغني عن أمهات المؤمنين شيء فاستقريتهن أقول لهن لا تكفن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أو لا يبدلنه الله بكن أزواجا خيرا منكن مسلمات حتى أتيت على إحدى أمهات المؤمنين فقالت يا عمر أما في رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يغض نساءه حتى تغيظهن فكففت فأنزل الله عز وجل عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات. وبه حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي أن يحيى بن أبي كثير حدثه عن عكرمة مولى بني عباس قال سمعت ابن عباس يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم هو بالعقيق يقول أتاني الليلة آت من ربي فقال صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. قال الوليد يعني ذا الحليفة. وبه قال حدثنا سفيان بن الزهري سمع مالك بن أوس بن حدثان سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال سفيان مرة سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم الذهب بالورق ربا إلا هاء وهاء والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء والشعير بالشعير ربا إلا هاء وهاء والتمر بالتمر ربا إلا هاء وهاء. وبه قال حدثنا سفيان بن الزهري سمع أبا عبيد قال شهدت العيد مع عمر فبدأ بالصلاة قبل الخطبة وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام هذين اليومين أما يوم الفطر ففطركم من صومكم وأما صوم الأضحى فكلوا من لحم نسككم. وبه قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس عن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم فإنما أنا عبد فقولوا عبد. وبه قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر عن عمر أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم أينام أحدنا وهو جنوب قال يتوزأ وينام إن شاء وقال سفيان مرة يتوزأ وينام. وبه قال حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر عمل على فرس في سبيل الله فرآها أو بعض نتاجها يباع فأراد شراءها فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عنه فقال أتركها توافق أو تلقها جميعا وقال مرة فنهى وقال ولا تشتريه ولا تعود في صدقتك. وبه قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة يحدث عن عمر يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم. وقال سفيان مرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تابعوا بين الحج والعمرة فإن متابعة بينهما ينفي عن الفقر والذنوب كما ينفي الكير الخبث.
وبه قال حدثنا سفيان عن يحيى عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص قال سمعت عمر رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله عز وجل فهجرته إلى ما هاجر إليه ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها بامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وبه قال حدثنا سفيان عن عبدة بن أبي لبابة عن أبي وائل قال الصبي بن معبد كنت رجلا نصرانيا فأسلمت فأهللت بالحج والعمرة فسمعني زيد بن سوحان وسليمان بن ربيعة وأنا أهل بهما فقال لهذا أظل من بعير أهله فكأنما حمل علي بكلمتهما حبل فقدمت على عمر فأخبرته فأقبل عليهما فلامهما وأقبل علي فقال هديت لسنة نبي صلى الله عليه وسلم هديت لسنة نبيك. قال عبدة قال أبو وائل كثيرا ما ذهبت أنا ومسروق إلى السبي نسأله عنه. وبه قال حدثنا سفيان عن عمرو عن طاووس عن ابن عباس ذكر لعمر أن سمرة وقال مرة بلغ عمر أن سمرة باع خمرا قال قاتل الله سمرة إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجملوها فباعوها. وبه قال حدثنا سفيان عن عمرو ومعمر عن الزهري عن مالك بن أوس بن حدثان عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال كانت أموال بني النصير مما أفاء الله على رسوله مما لم يجي في المسلمون عليه بخيل ولا ركاب فكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم خالصة وكان ينفق على أهله منها نفقة سنته وقال مرة فوت سنته وما بقي جعله في الكراع والسلاح عدة في سبيل الله عز وجل. وبه قال حدثنا سفيان عن عمرو عن الزهري عن مالك بن أوس قال سمعت عمر يقول لعبد الرحمن بن عوف وطلحة والزبير وسعد ننشدكم بالله الذي تقوم السماء والأرض به أعلمتم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن لا نورث ما تركنا صدقة قالوا اللهم نعم. وبه قال حدثنا سفيان عن ابن أبي يزيد عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الود للفراش. وبه قال حديث سيد لغيره. وبه قال حدثنا ابن إدريس أخبرنا ابن جريج عن ابن أبي عمار عن عبد الله بن بابيه عن يعلى بن أمية قال سألت عمر بن الخطاب رضي الله عنه فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا وقد آمن الله الناس. فقال لي عمر عجبت مما عجبت منه فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال صدقة فتصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته. وبه قال حدثنا أبو معاوية حدثنا أعمش عن إبراهيم عن علقمة قال جاء رجل إلى عمر وهو بعرفة قال أبو معاوية وحدثنا أعمش عن خثيمة عن قيس بن مروان أنه أتى عمر فقال جئت يا أمير المؤمنين من الكوفة وتركت بها رجلا يملئ المصاحب عن ظهر قلبه فغضب وانتفخ حتى كاد يملأ ما بين شعبتي الرحل فقال ومن هو ويحك قال عبد الله بن مسعود فما زال يطفأ ويسر عنه الغضب حتى عاد إلى حاله التي كانت عليها ثم قال ويحك والله ما أعلمه بقي من الناس أحد هو أحق بذلك منه وسأحدثك عن ذلك. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال يسمر عند أبي بكر رضي الله عنه الليلة كذلك في الأمر من أمر المسلمين وإنه سمر عنده ذات ليلة وأنا معه فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرجنا معه فإذا رجل قائم يصلي في المسجد فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يستمع قراءته فلما كدنا أن نعرفه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره أن يقرأ القرآن رتبا كما أنزل فليقرأه قراءة ابن أم عبد. قال ثم جلس الرجل يدعو فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له سل تعطى سل تعطى. قال عمر قلت والله لأعذرن لأغدون إليه فلأبشرنه. قال فغدوت إليه لأبشره فوجدت أبا بكر قد سبقني إليه فبشره ولا والله ما سبقته إلى خير فقدت إلا سبقني إليه. وبه قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا أعمش عن إبراهيم عن عبس بن ربيعة قال رأيت عمر يقبل الحجر ويقول إني لا أقبلك واعلم أنك حجر ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك لم أقبلك. وبه قال حدثنا جرير عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة قال خطب عمر الناس بالجابية
فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام في مثل مقامي هذا فقام أحسن إلى أصحابي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم يحلب أحدهم على اليمين قبل أن يستحلف عليها ويشهد على الشهادة قبل أن يستشهد فمن أحب منكم أن ينال بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد ولا يخلون رجل بامرأة فإن ثالثهما الشيطان ومن كان منكم تسره حسنته وتسوه سيئته فهو مؤمن. وبه قال حدثنا أبو معاوية حدثنا أعمش عن إبراهيم عن القمة عن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمر عند أبي بكر ليلة كذلك في الأمر من أمر المسلمين وأنا معه. وبه قال حدثنا إسماعيل عن سعيد بن أبي عربة عن قتادة عن سالم بن أبي الجعدي عن معدان بن أبي طلحة قال عمر رضي الله تعالى عنهما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء أكثر مما سألته عن الكلالة حتى طعن بإصبعه في صدره فقال تكفيك آية السيف التي في آخر سورة النساء. وبه قال حدثنا يحيى حدثنا شعبة حدثنا قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عمر عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الميت يعذب في قبره بالنياحة عليه. وبه قال حدثنا يحيى عن عبد الملك حدثنا عبد الله مولى أسماء قال أرسلتني أسماء إلى ابن عمر أنه بلغها أنك تحرم أشياء ثلاثة العلم في الثوب وميسرة الأرجوان وصوم رجب كله فقال أما ما ذكرت من صوم رجب فكيف بمن يصوم الأبد وأما ما ذكرت من العلم في الثوب فإني سمعت عمر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما لبس الحرير في الدنيا من لبس الحرير في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. وبه قال حدثنا يحيى بن سعيد أنا سألته حدثنا سليمان بن المغيرة حدثنا ثابت عن أنس قال كنا مع عمر رضي الله تعالى عنه بين مكة والمدينة فترأينا الهلال وكنت حديد البصر فرأيته فجعلت أقول لعمر أما تراه قال سأراه وأنا مستلق على فراشي ثم أخذ يحدثنا عن أهل بدر قال إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليرينا مسارعهم بالأمس يقول هذا مسرع فلان غدا إن شاء الله تعالى وهذا مسرع فلان غدا إن شاء الله تعالى قال فجعلوا يسرعون عليها قال قلت والذي بعثك بالحق ما أخطأوا تيك كانوا يسرعون عليها ثم أمر بهم فطرحوا في بئر فانطلق إليهم فقال يا فلان هل وجدتم ما وعدكم الله حقا فإني وجدت ما وعدني الله حقا. فقال عمر يا رسول الله أتكلم قوما فقد جيفوا قال ما أنتم بأسمع إلى ما أقول منهم ولكن لا يستطيعون أن يجيبوا. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا يحيى حدثنا حسين المعلم حدثنا عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال فلما رجع عمرو جاء بنو معمر بن حبيب يخاصمونه في ولاء أختهم إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال أغزي بينكم بما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما أحرز الولد أو الوالد فهو لعصبته من كان فقزى لنا به. فقرأت ولا يحيى بن سعيد عن عثمان بن غياث قال حدثني عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر وحميد بن عبد الرحمن الحميري قال لقينا عبد الله بن عمر فذكرنا القدر وما يقولون فيه فقال إذا رجعتم إليهم فقولوا إن ابن عمر منكم بريء وأنتم منه براء 3 مرات. ثم قال أخبرني عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنهم بينما هم جلوس أو قعود عند النبي صلى الله عليه وسلم جاءه رجل يمشي حسن الوجه حسن الشعر عليه ثياب بياز فنظر القوم بعضهم إلى بعض ما نعرف وهذا وما هذا بصاحبه سفر ثم قال يا رسول الله آتيك قال نعم فجاء فوزع ركبتيه عند ركبتيه ويديه على فخذيه فقال ما الإسلام قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ونقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. قال ما الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته والجنة والنار والبعث بعد الموت والقدر كله. قال فما الإحسان قال أن تعمل لله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فما الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال ما أشراطها قال إن العراة الحفاة العاتة رعاء الشاء تتواولون في البنيان وولدت الإماء وأربابهن
قال ثم قال علي الرجل فطلبوه فلم يروا شيئا فمكث يومين أو ثلاثا ثم قال يا ابن الخطاب أتدري من السائل عن كذا وكذا؟ قال الله ورسوله ألم؟ قال ذاك جبريل جاءكم يعلمكم دينكم. قال وسأله رجل من جهينة أو من مزينة فقال يا رسول الله فيما نعمل أو في شيء قد خلا أو مزي أو في شيء يستأنف الآن؟ قال في شيء قد خلا أو مزى. فقال رجل أو بعض اليوم يا رسول الله فيما نعمل؟ قال أهل الجنة ييسرون لعمل أهل الجنة وأهل النار ييسرون لعمل أهل النار. قال يحيى قال هو هكذا صحيح. وبه قال حدثنا يحيى عن شعبة حدثني سلمة بن كهيل قال سمعت أبا الحكم قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن نبيذ الجر فقال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نبيذ الجر والدباء وقال من سره أن يحرم ما حرم الله تعالى ورسوله فليحرم النبيذ. قال وسألت ابن الزبير فقال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدباء والجر. قال وسألت ابن عمر فحدث عن عمر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الدباء والمزفة. قال وحدثني أخي عن أبي سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الجر والدباء والمزفة والبسر والتمر. وبه قال حدثنا يحيى بن سعيد أنا سألته حدثنا هشام حدثنا قتادة عن سالم بن أبي جاد عن معدان بن أبي طلحة أن عمر خطب يوم جمعة فذكر نبي الله صلى الله عليه وسلم وذكر أبا بكر وقال إني قد رأيت كأن ديكا قد نقرني نقرتين ولا أراهم إلا لحضور أجلي وإن أقواما يأمروني أن أستخلف وإن الله لم يكن ليضيع دينه ولا خلافته والذي بعث به نبيه صلى الله عليه وسلم فإن عجل بي أمر فالخلافة شورى بين هؤلاء الستة الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض وإني قد علمت أن قوما سيطعنون في هذا الأمر أنا ضربت بيدي هذه على الإسلام فإن فعلوا فأولئك أعداء الله الكفرة الضلال وإني لا أدع بعدي شيئا أهم إلي من الضلالة وما أغلظ لرسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء صاحبته ما أغلظ لي في الكلالة وما رجعته في شيء ما رجعته في الكلالة حتى طعن بإصبعه في صدري وقال يا عمر ألا تكفيك آية السيف التي في آخر سورة النساء فإن أعيش أقضي فيها قضية يقضي بها من يقرأ القرآن ومن لا يقرأ القرآن. ثم قال اللهم إني أشهدك على أمراء الأمصار فإنما بعضهم ليعلموا الناس دينهم وسنة نبيهم ويقسم فيهم فيئهم ويعدل عليهم ويرفع إلي ما أشكل عليهم من أمرهم أيها الناس إنكم تأكلون شجرتين لا أراهما إلا خبيثتين لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وجد ريحهما من الرجل في المسجد أمر به فأخذ بيده فأخرج إلى البقيع ومن أكلهما فليمتهما طبخا. وبه قال حدثنا عبد الله بن دمير عن مجالد عن عامر عن جابر ابن عبد الله قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول لطلحة بن عبيد الله ما لي أراك قد شعست واغبررت منذ توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلك ساءك يا طلحة إمارة ابن عمك. قال معاذ الله إني لأجدركم أن لا أفعل ذاك إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إني لأجدركم أن لا أفعل ذاك إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إني لأعلم كلمة لا يقولها رجل عند حزرة الموت إلا وجد روحه لها روحا حين تخرج من جسده وكانت له نور يوم القيامة فلم أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عنها ولم يخبرني بها فذلك الذي دخلني. قال عمر رضي الله عنه فأنا أعلمها. قال فلله الحمد. قال فما هي؟ قال هي الكلمة التي قالها لعمه لا إله إلا الله. قال طلحة صدقت. وبه قال حدثنا جعفر بن عون حدثنا ابن عميس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب قال جاء رجل من اليهود إلى عمر فقال يا أمير المؤمنين إنكم تقرؤون آية في كتابكم لو علينا معشر اليهود
معشر نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال وأي آية هي؟ قال قوله عز وجل اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. قال فقال عمر والله إني لأعلم اليوم الذي نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم والساعة التي نزلت فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم عشية عرفة في يوم الجمعة جمعة. وبه قال حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن حارث بن عياش بن أبي ربيعة عن حكيم بن عباد بن حنيف عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف أن رجل رمى رجلا بسهم فقتله وليس له وارث إلا خال، فكتب في ذلك أبو عبيدة بن الجراح إلى عمر رضي الله عنه فكتب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله ورسوله مولى من لا مولى له والخال وارث من لا وارث له. حدثنا وبه قال حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن أبي يعفور العبدي قال سمعت شيخا بمكة في إمارة الحجاج يحدث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه فتؤذي الضعيف إن وجدت خلوة فاستلمه وإلا فاستقبله. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا عمر إنك رجل قوي لا تزاحم على الحجر فتؤذي الضعيف إن وجدت خلوة فاستلمه وإلا فاستقبله فهلل وكبر. وبه قال حدثنا وكيع حدثنا كهمس عن ابن بريدة عن يحيى بن يعمر عن ابن عمر رضي الله عنه أن جبريل عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. فقال له جبريل صدقت. قال فعجبنا منه يسأله ويصدقه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذاك جبريل أتاكم يعلمكم معالم دينكم. وبه قال حدثنا وكيع حدثنا هشام عروة عن أبيه عن عاصم بن عمر عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل وقال مرة جاء الليل منها هنا وذهب النهار منها هنا فقد أفطر الصائم يعني المشرق والمغرب. وبه قال حدثنا يزيد أخبرنا إسرائيل بن يونس عن عبد الأعلى الثعلبي عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال كنت مع عمر رضي الله عنه فأتاه رجل فقال إني رأيت هلال الشوال. فقال عمر يا أيها الناس أبتروا. ثم قام إلى عس فيه ماء فتوزأ ومسح على قفيه. فقال الرجل والله يا أمير المؤمنين ما أتيتك إلا لأسألك عن هذا أفرأيت غيرك فعله؟ فقال نعم خيرا مني وخير الأمة رأيت أبا القاسم صلى الله عليه وسلم فعل مثل الذي فعلت وعليه جبة شامية زيقة الكمين فأدخل يده من تحت الجبة ثم صلى عمر مغربا. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا سعيد عن قتادة عن سليمان عن جابر بن عبد الله أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحرم الزب ولكنه قدره. وقال غير محمد عن سليمان يشكري. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة بن عن عاصم بن عبيد الله عن سالم عن عبد الله بن عمر عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه استأذنه في العمرة فأذن له وقال يا أخي لا تنسى من دعائك. وقال بعد في المدينة يا أخي أشركنا في دعائك. فقال عمر رضي الله عنه ما أحب أن لي بها ما طلعت عليه الشمس لقوله يا أخي إسناده. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة وحجاج قال سمعت شعبة عن عاصم بن عبيد الله عن سالم عن ابن عمر عن عمر أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم أرأيت ما نعمل فيه أقد فرع منه أو في شيء مبتدأ أو أمر مبتدع قال فيما قد فرغ منه. فقال عمر رضي الله عنه ألا نتكل؟ فقال اعمل يا ابن الخطاب فكل ميسر أما من كان من أهل السعادة فيعمل للسعادة وأما أهل الشقاء فيعمل للشقاء. وبه قال حسن بن هشام أخبرنا زهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أخبرني عبد الله بن عباس حدثني عبد الرحمن بن عوف أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه خطب الناس فسمعه يقول ألا وإن أناسا يقولون ما بال الرجم في كتاب الله الجل وقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده ولولا أن يقول قائل أو يتكلم متكلم أن عمر زاد في كتاب الله ما ليس منه لأثبتها كما نزلت. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت يزيد بن الخمير يحدث عن حبيب بن عبيد عن جبير بن نفير
عن ابن الصامت أنه أتى رجل يقال له دمين من حمص على رأس 18 ميلا فصلى ركعتين، فقلت له أتصلي ركعتين؟ فقال رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه في ذي الحليفة يصلي ركعتين، فسألته فقال إنما أفعل كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قال فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. قرأت على عبد الرحمن بن مهدي مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر قال دخل رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد يوم الجمعة وعمر بن الخطاب يخطب الناس، فقال عمر أي ساعة هذه؟ فقال يا أمير المؤمنين انقلبت من السوق فسمعت الندى فما زدت على أن توسأت. فقال عمر رضي الله عنه هو الوضوء أيضا، وقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر بالغسل. وحدثنا وبه قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال كان مشركون لا يفيزون من جمع حتى تشرق الشمس على سبير، فخالفهم النبي صلى الله عليه وسلم فأفاز قبل أن تطلع الشمس. وبه قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج حدثني أبو زبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول أخبرني عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب حتى لا أدعو إلا مسلما. وبه قال حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه أنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه بينه وقائم يخطب يوم الجمعة فدخل رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فناداه عمر أي ساعة هذه؟ فقال إني شغلت اليوم فلم أنقلب إلى أهلي حتى سمعت النداء فلم أزد على أن توزأت. فقال عمر رضي الله عنه الوضوء أيضا وقد علمتم. وفي موزن آخر وقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر بالغسل. وبه حدثنا هاشم بن قاسم حدثنا عكرمة يعني ابن عمار حدثني سماك الحنفي أبو زميل قال حدثني عبد الله بن عباس حدثني عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا فلان شهيد حتى مروا على رجل فقالوا فلان شهيد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا إني رأيته في النار في برة غلها أو عباءة. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابن الخطاب اذهب فنادي في الناس أنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. فقالت فخرجت فناديت ألا إنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. وبه حدثنا قال عبد الله بن يزيد حدثنا داود يعني ابن أبي فرات حدثني عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود الديلي قال أتيت المدينة وقد وقع بها مرض فهم يموتون موتا ذريعا فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فمرت به جنازة فأثني على صاحبها خير فقال عمر وجبت ثم مر بأخرى فأثني على صاحبها خير فقال وجبت ثم مر بالثالثة فأثني على صاحبها شر فقال عمر وجبت. فقلت وما وجبت يا أمير المؤمنين؟ قال قلت كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما مسلم شاهد له أربعة بخير أدخله الله الجنة. قال قلنا أو ثلاثة قال أو ثلاث فقلنا أو اثنان قال أو اثنان ثم لم نسأله عن الواحد. وبه قال حدثنا أبو عبد الرحمن حدثنا حيوة أخبرني بكر بن عمرو أنه سمع عبد الله بن هبيرة يقول إنه سمع أبا تميم الجيشانية يقول سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول إنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماسا وتروح بطانا. وبه حدثنا قال أبو عبد الرحمن حدثني سعيد بن أبي أيوب حدثني عطاء بن دينار عن حكيم بن شريك الحجلي عن يحيى بن ميمون الخزرمي عن ربيعة الجرشي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تجالسوا أهل القدر ولا تفاتحوهم. وقال أبو عبد الرحمن مرة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا هاشم بن قاسم حدثنا شعبة عن يزيد بن خمير الهمداني أبي عمر قال سمعت حبيب بن حبيد يحدث عن جبير بن نفير عن ابن سمت أنه خرج مع عمر إلى ذي الحليفة فصلى ركعتين فسألته عن ذلك فقال إنما أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو نعيم
قراد أخبرنا عكرمة بن عمار حدثنا سماك الحنفي أبو زميل حدثني ابن عباس حدثني عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما كان يوم بدر قال أن نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه وهم 300 والنيف ونظر إلى المشركين فإذا هم 1000 وزيادة فاستقبل النبي صلى الله عليه وسلم القبلة ثم مد يديه وعليه رداؤه وإزاره ثم قال اللهم أين ما وعدتني اللهم أنجز لي ما وعدتني اللهم إنك إن تهلك هذه العصابة وعدت من أهل الإسلام فلا تعبد في الأرض أبدا. قال فما زال يستغيث ربه عز وجل ويدعوه حتى سقط رداؤه فأتاه أبو بكر رضي الله عنه فأخذ رداءه فرده ثم التزمه من ورائه ثم قال يا نبي الله كذاك مناشدتك ربك فإنه سينجز لك ما وعدك وأنزل الله عز وجل إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. فلما كان يومئذ والتقوا فهزم الله عز وجل المشركين فقتل منهم 70 رجلا وأسر منهم 70 رجلا. فاستشار رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر وعلي وعمر فقال أبو بكر يا نبي الله هؤلاء بنو العم والعشيرة والإخوان فإني أرى أن تأخذ منهم الفدية فيكون ما أخذنا منهم قوة لنا على الكفار وعسى الله أن يهديهم فيكون لنا عزدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ترى يا ابن الخطاب؟ قلت والله ما أرى أبو بكر رضي الله عنه ولكني أرى أن تمكنني من فلان قريبا لعمر فأزرب عنقه وتمكن عليا من عقيل فيزرب عنقه وتمكن حمزة من فلان أخيه فيزرب عنقه حتى يعلم الله أنه ليست في قلوبنا هواد للمشركين. هؤلاء سناديدهم وأئمتهم وقادتهم فهوي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قال أبو بكر ولم يهوى ما قلت فأخذ منهم الفداء. فلما أن كان من الغد قال عمر رضي الله عنه غدوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فإذا هو قاعد وأبو بكر رضي الله عنه وإذا هما يبكيان فقلت يا رسول الله أخبرني ماذا يبكيك أنت وصاحبك فإن وجدت بكاء بكيت وإن لم أجد بكاء تباكيت لبكائكما. قال فقال النبي صلى الله عليه وسلم الذي عرض علي أصحابك من الفداء قال لقد عرض علي عذابكم أدنى من عذاب الشجر من هذه الشجر للشجرة قريبة ولشجرة قريبة. وأنزل الله عز وجل ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض إلى لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم من الفداء ثم أحل لهم الغنائم. فلما كان يوم أحد من الغنائم مقبل عوقبوا بما صنعوا يوم بدر من أخذهم الفداء فقتل منهم 70 ففر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم وكسرت رباعيته وهشمت البيزة على رأسه وسال الدم على وجهه. وأنزل الله تعالى عز وجل أو لما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير بأخذكم الفداء. وبه قال حدثنا أبو نوح حدثنا مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر قال فسألته عن شيء 3 مرات فلم يرد علي. قال فقلت لنفسي ثكلتك أمك يا ابن الخطاب. نظرت رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات فلم يرد عليك. قال فركبت راحلتي فتقدمت مخافة أن يكون نزل في شيء. قال فإذا أنا بمناد ينادي يا عمر أين عمر؟ قال فرجعت وأنا أظن أنه نزل في شيء. قال فقال النبي صلى الله عليه وسلم نزلت علي البارحة سورة هي أحب إلي من الدنيا وما فيها إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. أبي قال حدثنا أبو النصر حدثنا المسعودي عن حكيم بن جبير عن موسى بن طلحة عن ابن الحوتكية قال أوتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه بطعام فدعا إليه رجلا فقال إني صائم ثم قال وأي الصيام تصوم لولا كراهية أن أزيد أو أنقص لحدثتكم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم حين جاءه الأعرابي بالأرنب ولكن أرسل إلى عمار. فلما جاء عمار قال أشاهد أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم جاءه الأعرابي بالأرنب؟ قال نعم. فقال إني رأيت بها دما فقال كلها. وقال إني سائم. قال وأي الصيام تصوم؟ قال
أول الشهر وآخره. قال إن كنت صائما فصم الصلاة عشرة والأربع عشرة والخمس عشرة. وبه قال حدثنا أبو النصر حدثنا أبو عقيل حدثنا مجالد بن سعيد أخبرنا عامر عن مسروق بن الأجدع قال لقيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لمن أنت؟ قلت مسروق بن الأجدع. فقال عمر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أجدع الشيطان ولكنك مسروق بن عبد الرحمن. قال عامر فرأيته في الديوان مكتوبا مسروق بن عبد الرحمن فقلت ما هذا؟ فقال هكذا سماني عمر رضي الله عنه. وبه قال حدثنا إسحاق بن عيسى حدثنا ابن لهيعة عن جابر بن ربيعة عن الزهري عن محرر بن أبي هريرة عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن العزل عن الحرة إلا بإذنها. وبه قال حدثنا أبو عامر عبد الملك بن عمرو قال حدثنا هشام يعني ابن سعيد عن زيد بن أسلم عن أبيه قال سمعت عمر بن عمر يقول رضي الله عنه يقول لئن عشت إلى هذا العام المقبل لا يفتح للناس قرية قسمت إلا قسمتها بينهم كما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر. وبه حدثنا محمد بن عبد الله بن جبير حدثنا إسرائيل عن سماك عن إكرمة عن ابن عباس عن عمر قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة فحلبت لا وأبي فهتف بي رجل من خلفي فقال لا تحلفوا بآبائكم فإذا هو النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا سفيان عن أبي زبير عن جابر عن عمر قال كن لئن عشت إن شاء الله لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب. وبه قال حدثنا سليمان أبو داود حدثنا شريك عن عاصم بن عبيد الله عن أبيه عن عمر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على خفين. وبه قال حدثنا سليمان بن داود أبو داود حدثنا سلام يعني أبا الأحوص عن سماك بن حرب عن سيار بن المعرور قال سمعت عمر يخطب وهو يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بنى هذا المسجد ونحن معه المهاجرون والأنصار فإذا اشتد الازدحام فليسجد الرجل منكم على ظهر أخيه ورأى قوما يصلون في الطريق فقال صلوا في المسجد. وبه فقال صلوا في المسجد حديث صحيح. وبه قرأ حديث नहीं حديث का नंबर नहीं قرأت على يحيى بن سعيد زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن حارثة بن مذرب أنه حج مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه فتاه أشراف أهل الشام فقالوا يا أمير المؤمنين إنا صنع رقيقا ودواب فخذ من أموالنا صدقا تطهرنا بها وتكون لنا زكاة. فقال هذا شيء لم يفعله اللذان كان من قبل ولكن انتظروا حتى أسأل المسلمين. أبي قال حدثنا روح ومؤمل قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عشت لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب. وبه قال حدثنا عتاب بن زياد حدثنا عبد الله يعني ابن المبارك أخبرني يونس عن الزهري عن السائب عن ابن يزيد وعبيد الله ابن عتبة عن عبد الرحمن بن عبد عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال عبد الله وقد بلغ به أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال من فاته شيء من ورده أو قال من حزبه من الليل فقرأه ما بين صلاة الفجر إلى الظهر فكأنما قرأه من ليلته. وبه قال حدثنا أبو نوح قرآن حدثنا عكرمة بن عمار حدثنا سماك حنفي أبو زميل حدثني ابن عباس رضي الله عنهما حدثني عمر قال لما كان يوم بدر قال نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه وهم 300 ونيف ونظر إلى المشركين فإذا هم 1000 وزيادة فاستقبل النبي صلى الله عليه وسلم القبلة ثم مد يديه وعليه رداؤه وإزاره ثم قال اللهم أينما وعدتني اللهم أنجز ما وعدتني اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام فلا تعبد في الأرض أبدا. قال فما زال يستغيث ربه ويدعوه حتى سقط رداؤه فأتاه أبو بكر رضي الله عنه فأخذوا رداءه فرداه ثم التزمه من ورائه ثم قال يا نبي الله كذاك مناشدتك ربك فإنه سينجزك
مناشدتك ربك فإنه سينجز لك وما وعدك. وأنزل الله تعالى عز وجل استغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. فلما كان يومئذ والتقوا فهزم الله المشركين فقتل منهم 70 رجلا وأسر منهم 70 رجلا. فاستشار رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر وعلي وعمر فقال أبو بكر يا نبي الله هؤلاء بنو العم والعشيرة والإخوان فإني أرى أن تأخذ منهم الفداء فيكون ما أخذنا منهم قوة لنا على الكفار وعسى الله عز وجل أن يهديهم فيكون لنا عزدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ترى يا ابن الخطاب؟ فقال قلت والله ما أرى ما رأى أبو بكر ولكني أرى أن تمكنني من فلان قريب لعمر فأزرب عنقه وتمكن عليا من عقيل فيزرب عنقه وتمكن حمزة من فلان أخيه فيزرب عنقه حتى يعلم الله أنه ليس في قلوبنا هواد للمشركين. هؤلاء سناديدهم وأئمة وقادتهم. فهوي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قال أبو بكر رضي الله عنه ولم يهوى ما قلت فخذ منهم الفداء. فلما كان من الغد قال عمر رجل غدوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فإذا هو قائد وأبو بكر رضي الله عنه وإذا هما يبكيان فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني ماذا يبكيك أنت وصاحبك؟ فإن وجدت بكاء بكيت وإن لم أجد بكاء تباكيت لبكائكما. قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي عرض علي أصحابك من الفداء ولقد عرض علي عذابكم أدنى من هذه الشجرة لشجرة قريبة. وأنزل الله تعالى ما كان النبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض إلى قوله تعالى لمسكم فيما أخذتم من الفداء ثم أحل لهم الغنائم. فلما كان يوم أحد من العام المقبل ووقبوا بما صنعوا يوم بدر من أخذهم الفداء فقتل منهم 70 وفر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي وكسرت رباعيته شمت البيزة على رأسه وسال الدم على وجهه. فأنزل الله أولم ما أصابتكم مصيبة إلى قوله إن الله على كل شيء قدير بأخذكم الفداء. به قال حدثنا عبد الرزاق بننا معمر عن الزهري عن عبد الله ابن أبي ثور عن ابن عباس قال لم أزل حريصا على أن أسأل عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن المرأتين من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم اللتين قال الله تعالى إن تتوبا إلى الله فقد زغت قلوبكما حتى حج عمر رضي الله عنه وحججت معه فلما كنا ببعض الطريق عدل عمر وعدلت معه بالإداوة فتبرز ثم أتاني فسكبت على يديه فتوزأ فقلت يا أمير المؤمنين من المرأتان من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم اللتين قال الله عز وجل إن تتوبا إلى الله فقد زغت قلوبكما. فقال عمر رضي الله وعجبا لك يا ابن عباس. قال زهري كرهها والله ما سأله عنه ولم يكتمه عنه. قال هي حفصة وعائشة رضي الله عنهما. قال ثم أخذ يسوق الحديث قال كنا معاشر قريش قوما نغلب النساء فلما قدمنا المدينة وجدنا قوما تغلبهم نساؤهم فاتفقت نساؤنا يتعلمن من نسائهم. قال وكان منزلي في بني أمية بن زيد بالعوالي. قال فتغزبت يوما على امرأتي فإذا هي تراجعني فأنكرت أن تراجعني فقال ما تنكر أن أراجعك فوالله إن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم لا يراجعنه وتهجره إحداهن اليوم إلى الليل. قال فانطلقت فدخلت على حفصة فقلت أتراجعين رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قلت وتهجره إحداكن اليوم إلى الليل؟ فقالت نعم. قلت قد خاب من فعل ذلك منكن وخسر فتأمن إحداكن أن يغضب الله عليها لغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هي قد هلكت. لا تراجع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تسأليه شيئا وسليني ما بدا لك ولا يغرنك أن كانت جارتك هي أوسما وأحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منك يريد عائشة. قال وكان لي جار من الأنصار وكنا نتناوب النزول إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فينزل يوما وأنزل يوما فيأتيني بخبر الوحي وغيره وآتيه بمثل ذلك. قال وكنا نتحدث أن غسان تنعل الخيل لتغزونا فنزل صاحبي يوما ثم أتاني عشاء فضرب بابي ثم ناداني فخرجت إليه فقال حدث أمر عظيم. فقلت وماذا جاءت غسان؟ قال لا بل أعظم من ذلك وأطول طلق الرسول نساءه. فقلت قد خابت حفصة وخسرت. قد كنت أظن هذا كائن حتى إذا صليت الصبح شددت علي ثيابي
ثم نزلت فدخلت على حفصة وهي تبكي فقلت أطلقكن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال لا أدري وهو هذا معتزل في هذه المشروبة. فأتيت غلاما له أسود فقلت استاذن لعمر، فدخل الغلام ثم خرج إلي فقال قد ذكرتك له، فصمت فانطلقت حتى أتيت المنبر فإذا عنده رهط جلوس يبكي بعضهم فجلست قليلا ثم غلبني ما أجد فأتيت الغلام فقلت استاذن لعمر، فدخل ثم خرج علي فقال قد ذكرتك له، فصمت فخرجت وجلست إلى المنبر ثم غلبني ما أجد فأتيت الغلام فقلت استاذن لعمر، فدخل ثم خرج إلي فقال قد ذكرتك له، فصمت فوليت مدبرا فإذا الغلام يدني فقال ادخل فقد أذن لك، فدخلت فسلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو متكئ على رمل حسير. وحدثنا يعقوب في حديث صالح قال رمال حسير قد أثر في جنبه، فقلت أطلقت يا رسول الله نساءك؟ فرفع رأسه إلي وقال لا، فقلت الله أكبر لو رأيتنا يا رسول الله وكنا معشر قريش وقوما نغلب النساء، فلما قدمنا المدينة وجدنا قوما تغلب نساءهم فطبق نساؤها يتعلمن من نسائهم فتغضبت على يتعلمن من نسائهم فتغضبت على امرأتي يوما فإذا هي تراجعني، فانكرت أن تراجعني، فقالت ما تنكر أن أراجعك؟ فوالله إن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يراجعنه وتهجره إحداهن اليوم إلى الليل. فقلت قد خاب من فعل ذلك منهن وخسر، أفتأمن إحداهن أن يغضب الله عليها لغضب رسوله فإذا هي قد هلكت؟ فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله، فدخلت على حفصة فقلت لا يغرك أن كانت تجارتك هي أوسم وأحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منك؟ فتبسم أخرى فقلت أستأنس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. فجلست فرفعت رأسي في البيت فوالله ما رأيت فيه شيئا يرد البصر إلا أهبة ثلاثة. فقلت أدعو يا رسول الله أن يوسع على أمتك، فقد وسع على فارس والروم وهم لا يعبدون الله. فاستوى جالسا ثم قال أفي شك أنت يا ابن الخطاب؟ أولئك قوم عجلت لهم طيباتهم في الحياة الدنيا. فقلت استغفر لي يا رسول الله. وكان أقسم ألا يدخل عليهن شهرا من شدة موجدته عليهن حتى عاتبه الله عز وجل وبه. الحمدللہ مسند عمر بن خطاب چل رہی ہے۔ مسند احمد بن حنبل سے 222 احادیث ہماری مکمل ہوئیں۔ اللہ زندگی دے، انشاءاللہ اسی طرح آپ کا ساتھ رہا، بڑی جلدی ہم کہیں گے کہ آج ہماری مسند احمد مکمل ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ یعنی حدیث کی قرات، حدیث کی مجلس سماع، یہ ہمارے سلف محدثین کی سنت ہے جس کو برصغیر میں چھوڑ دیا گیا ہے۔ صحابہ کی سیرت کے کئی پہلو ہیں۔ اللہ اکبر۔ مسند احمد میں جب ہم عمر بن خطاب کی مرویات پڑھ رہے ہیں تو عمر بن خطاب سے بڑا محدث کوئی نظر نہیں آتا، ایسے کہ نہیں جی؟ سبحان اللہ۔ تو یہی صحابہ کی سیرت جب ہم جنگ و جدل میں پڑھتے ہیں تو ان سے بڑا دلیل کوئی نظر نہیں آتا۔ نبی علیہ السلام کا ہم غم میں کیسے صحابہ کرام ساتھ دے رہے ہیں، وفادار مخلصین کی یہ جماعت تھی جو اللہ تعالیٰ نے پوری انسانیت سے پسندیدہ لوگوں کو ہمارے نبی علیہ السلام کا صحابی بنایا تھا۔ اللہ اکبر۔ بارک اللہ فیکم۔